السلام عليكم احبتي، شلون الصحة؟ معكم فؤاد، هولندا، مملكة السبرايت. السبرايت الحني الجميل جدا، هذا الناعم المميز جدا nederduit. هذا السكرتير مال السبرايت، هذا دائما 96 95 نقاطه. انعم سبرايت موجود عنده، واقوى نقشة دميري موجود عنده. 18 set رايحة تكون للاخ ابو موسى الطائي من محافظة بغداد، من يماني صفاء فؤاد. بالتوفيق ان شاء الله. صناديق التصدير بحيل الله باكر طلع من الاحد الاثنين هنا ببغداد ان شاء الله. 18 set يمري دموي، حلقات 20 20، بيهن بياضات وبيهن على وجه مبياض. quality عالي جميل جدا ولا غلطة ان شاء الله. هذا سبرايت كل سنة نجيب من عنده كل الوجبات تطب العراق عن طريقي ان شاء الله. بالتوفيق اخوي ابو موسى. باع ال quality حبيبي، باع الزين، باع العرف، استنساخ، ماكو واحد ما يشبه الثاني ان شاء الله. ذني ما يغلطون بالتبزير الصحيح، يطلع فرق صحيح، يعني الامهات رسم صحيحه. بالتوفيق اخوي ابو موسى ان شاء الله. من يمان صفاء فؤاد من هولندا، تحياتي لك.